وبركاته. سناء البوعزاوي، مهندسة الهوية والديناميكيات البشرية. جيت اليوم للمعرض، ككل édition كنجي، كل دوره كنجي وكنشوف التقدم ملموس من ناحية النظام، من ناحية الزوار، من ناحية احترام الامكنة كذلك، ووعي المجتمع، لاننا يعني في علم الاجتماع تندرسوا حتى كيفاش le comportement ديال يعني الناس كيفاش كيتصرفوا. شفت صراحة واحد التقدم ملموس، وهذا الشيء كيفرح بالساكنه، كيفرح يعني الساكنة المكناسيه وكذلك المغرب ككل، اللي كيبين وكيظهر على تقدم الانسان يعني عام بعد عام. شنو بالك دابا الان في هذا الموضوع في 2026؟ كيفاش كتشوفي الان ال comportement؟ كيفاش كتشوفي؟ يعني انا من ناحية كي قلت كاين شي تطوير، كاين شي من الناحية الاجتماعيه؟ كنشوف ان الفلاح تعطات له المكانة اللي كانت خاصو يحظى بها شحال هادي، يعني من ناحية المعدات، التقنيات، من les stands، من التنظيم. انا ابهرني التنظيم ديال هذا العام هذا، ويعني كنتمنى حتى الدورة القادمة تعطينا يعني وجه مشرف للمغرب عامة وللعالم العربي كذلك. تبارك الله عليك، شكرا.